بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سنة الاعتكاف في رمضان. أولا، الاعتكاف هو لزوم المسجد للعبادة والطاعة، كي يخلو الإنسان بربه ويعتزل الناس ويعتزل الذنوب. حتى كان النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان يعمل له خباء داخل المسجد، يعني يضرب له خباء داخل المسجد. والبعض من الناس تجده في المسجد سبحان الله إما يقضيه في النوم أو الأكل أو كثرة الضحك أو كثرة الكلام، وهذا منافي لسنة الاعتكاف. سنة الاعتكاف هي اعتزال الخلق والخلوة بالرب، ويستحب الإنسان الإكثار من ذكر الله ومن طاعة الله سبحانه وتعالى في هذه الاعتكاف. وهو يبدأ من غروب شمس ليلة 20، يعني ما إذا غرب يوم 20 إذا غربت الشمس بدأ الاعتكاف للمعتكف، وينتهي بغروب شمس آخر من يوم رمضان. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.